لو سيارة أنت أي نوع من السيارات بتحب تكوني؟ هي معرض سيارات أنا. ليه هالقد تحب السيارات؟ أنا مغرومة بالسيارات، ويمكن أكثر بنت تشتري سيارات. كم سيارة عندك مايا؟ اليوم عندي 1 2 3 4 5، عندي 5 سيارات. 5 سيارات؟ شو أنواع السيارات؟ صار أنا عندي عندي 5 سيارات. يعني وحدة بدي عم فكر ابدلها، عندي تعلق فيها كمان إذا بدي ابدلها يعني. مش بالهين بتبيع سيارة وبتشتري غيرها. لا. يعني بتفضلي تخليها وبتشتري فوقها. السيارات القديمة عندك هوس فيهم ولا الجديد؟ عندي سيارة قديمة بهتم فيها كثير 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 كثير، وعندي سيارات سوبر جديد. لا ما رح اقول شو هن يعني، ماني جاية اقول شو هي السيارة، بلكي طلع لك cadeau. لا بس انا كثير بحب ال super cars، مهووسة سيارات. طيب لو كنت سيارة أي وحدة، أي نوع، أي سيارة بتحب تكوني؟ اليوم لامبورجيني افنتادور. ايوه مع الجملة كلها. طيب.